شايف؟ ايوه هي هي والله صحيح. شايف؟ طلع من باب المحل ولعها وخش جوا. خلص بيني وبينك ماشي؟ انا مش عارف. فيش حدا غريب بس مو وين باب المحل؟ بس شوف المحل. وين باب المحل؟ هذا خبر شم ريحة بنزين، يمكن نزل البنزين، لما نزل شم ريحة قال لك بدي اجرب. ما بعرف. بس بنعرفها من بعيد هيك. بنعرف. هاي السيارة هو اللي طلعت هذه. ايوه هذه هي السيارة. وهو برضه هو طلع فيها. هو طلع صور كويس يا طارق، قرب لانه بدي تعطي نسخة منه. شغله شغله مقصود يعني. يا زلمه انا اسمع. هلا يطلبوش تخبرات فعل فاعل. تسلم. ما ولعش، نزل بنزين صحيح بس هو خلص طلع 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 طلع. بمشي محل في بنزين. والله يا زلمه. طلع الشاحن. طلع الشاحن الساعة. يا الله يا الله، ربنا سلم يا اخوان، سلم. بيطلع روح ابعد انا عندي. ما هو خاف، هذا اشتغل. إيه، شو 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 انتخموا يا زلمه، انتخموا. شو يا زلمه، هذه كوارث يا زلمة. من غير اللي في الطفايات عندك شغالات، اللي الطفايات شغالات عندك. عند لا لا كله شغال بقى. والله.